السلام عليكم. Number 1. في أحد الجبال هاجم نسر رجلا وأصابه بجروح، وقد تمكن أصدقاؤه من تخليصه وأمسكوا بالنسر المهاجم. Number 2. في هذا الفيديو يظهر نسر وهو يقوم باصطياد صغير ماعز، وقد استطاع حمله والتحليق به بكل سهولة. Number 3. في إحدى الحدائق قام نسر بحمل طفل صغير، ولحسن الحظ أنه أفلته وسقط فوق العشب. Number 4. صورت إحدى الكاميرات نسرا وهو يقوم بحمل حيوان يفوق وزنه بأضعاف بكل سهولة. Number 5. بينما كانت امرأة تقوم بعرض لجمهورها، فجأة هاجمها نسر بقوة وأصابها بجروح في الرقبة. Number 6. النسور تهاجم الذئاب أيضا، وفي هذا المقطع يظهر نسر يقوم بالهجوم على صغير الذئب، ورغم محاولة الأم إنقاذ صغيرها إلا أنها لم تنجح. Number 7. بينما كان شاب نازلا بمظلته، فجأة اصطدم به نسر وعلق في المظلة، مما أدى إلى إتلافها، ولحسن حظه أنه كان يتوفر على مظلة إضافية. В меня влетел орел, мне сложил весь параплан. На дерево, на дерево.
Yes, zip, stealth. Zip, stealth, орел. Number 8. في هذا الفيديو تظهر شابة وهي تتعرض لهجوم من طرف نسر صغير بينما كانت تقود الدراجة الهوائية. إن أعجبكم الفيديو لا تبخلوا علينا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة لتشجيعنا على المواصلة.